بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. النهاردة احنا بناخد الحلقة رقم 4 في اليورينري سيستم، وهندخل بقى في حتة اللي هو الامبريولوجي. هناخد في الامبريولوجي بتاعة اليورينري سيستم النهاردة الديفلوبمنت بتاع الكدني، ده الليرنينج اوبجكتيفز بتاعتي، ودي الكونتنتس. في الحقيقة لو احنا بصينا على different species for example الفيشز، reptiles، البيرز and human، هنلاقي ان في systems بتظهر في كل السبيشيز. for example لو انا جاي بنبص هنا، ده كان اسمه parenchymal apparatus of pharyngeal arches، موجودة في كل السبيشيز. التيل for example منه السيستم اللي هو الكدني سيستم. في الحقيقة ان الكدني سيستم او الديفلوبمنت بتاع الكدني مر بثلاث مراحل اسمهم برو نفرس وميزو نفرس وميتا نفرس. برو وميزو وميتا نفرس. البرو نفرس ده عمل الكدني سيستم في اللور انيمالز زي الفيشز فور اكزامبل، اما في الهيومن بينج ما عملش الكلام ده. في الحته بتاعت الريبتايلز لقيت ان الميزو نفرس هو اللي عمل الكدني سيستم، انما في الهيومن بينج مش ده اللي حصل. اما اللي عمل الكدني سيستم بتاعي هو الميتا نفرس. يبقى we have three system برونفرس. يبقى برونفرس بيظهر عندنا وهيختفي زي ما هنشوف دلوقتي. الميزو نفرس مش هيعمل لي الكدني سيستم، لكن اللي هيعمل لي الكدني سيستم هو الميتا نفرس. اول سيستم موجود عندي هو البرونفرس. البرونفرس كان مكون من تيبيولز وداكت. تيبيولز اسمها برونفريك تيبيولز، والداكت اسمها برونفريك داكت. البرونفريك تيبيولز كان عددهم من 7 ل 10 موجودين في السيرفيكال ريجون، والداكت نزلت فتحت في الكلواكا، واللي هو البرونفريك تيبيولز زي ما قلت لكم ان في اللور انيمال زي الفيشز هو فعلا بيعمل الكدني سيستم، لكن في الهيومن بينج البرونفريك تيبيولز بيحصل لهم ديجنريشن كويس، ما بتعملش اي حاجه، والبروكسيمال بارت بتاع برونفريك داكت از جوينج تو ديجنريت. يبقى البرونفريك تيبيولز والبروكسيمال بارت بتاع برونفريك داكت ديجنريت. بيبتدي يظهر عندي، بيبتدي يطلع عندي سيستم تاني اسمه ميزو نفرس. ميزو برو يعني بدائي، ميزو يعني وسطي. تيبيولز ونفس الضغط اللي كانت موجودة قبل كده، فغيرت الضغط، بدل ما كان اسمها برونفريك داكت سميتها ميزو نفريك داكت. والتيبيولز اللي ظهرت عندي كان عددهم من 70 ل 80، ظهر في منطقة اللور سيرفيكال، الثوراسيك، والابر لامبر ريجون. اطلقت عليهم كلمة ميزو نفريك تيبيولز. يبقى باختصار بقى عندي تيبيولز وداكت. التيبيولز اسمها ميزو نفريك تيبيول، والداكت اسمها ميزو نفريك داكت. الميزو نفريك داكت اللي هي كانت البرو نفريك داكت. التيبيولز والداكت الموجودين اللي اسمه الميزو نفريك تيبيول والميزو نفريك داكت اللي هم موجودين، رغم ان احنا متوقعين ان هم هيعملوا لي ديفلوبمنت بتاعت الكدني سيستم، لكن الحقيقه ما عملوش كده خالص. الحقيقه ان الميزو نفريك داكت ظهرت داكت تانية موجوده جنبيها اسمها باراميزو نفريك داكت. يبقى في ميزو نفريك وباراميزو نفريك داكت. الميزو نفريك داكت عملت لي الديفلوبمنت بتاعت الميل جنتال داكت سيستم، والباراميزو نفريك داكت في الميل ديسابيرز. العكس في الفيميل، الباراميزو نفريك داكت عملت لي الفيميل جينيتال داكت سيستم، والميزو نفريك داكت ديسابيرز. يعني باختصار الميزو نفريك تيبيول والميزو نفريك داكت كان ليهم امبورتنس في الهيومن بينج، كان ليهم امبورتنس في الميل. هم اللي عملوا لي الميل جنتال داكت سيستم. يبقى عملوا لي يا اولاد الميل جنتال داكت سيستم. وصراحه العلاقه بين الجنتال سيستم واليورينري علاقه وثيقه من زمان، حتى الكتب بتوع الاناتومي والطب كلها يقول لك يورو جنتال سيستم، ولا زلنا لغايه دلوقتي نعرف ان اليوريثرا كومن باسج فور سيمن اند يورين، والفيستيبيول بتاعت الفاجينا بتستقبل اليوريثرا والفاجينا، فالعلاقة وثيقة. فالمهم ان اختصار ان الميزو نفرس رغم ان اسمه نفرس يعني كدني، ده ما عمليش يا اولاد حاجة في الكدني الا حاجة بسيطة زي ما هنشوفها دلوقتي. امال عمل لي الميل جنتال داكت سيستم. الميل جنتال داكت سيستم عمل ايه باختصار؟
التبيولز عملت لي الافرنت داكتيول اوف تيستس او سموها الفازا افرنشيا. الافرنت تبيولز اوف تيستس او اسمها الفازا افرنشيا. بقيه التبيول حصل لهم ديجنريشن وبقوا ريدومنتري. superior apparent tubule inferior apparent tubule paradidymis. يبقى التبيول كان عددهم من 70 ل 80. من 6 ل 12 بس هم اللي كونكتد مع ريتشي تيستس، دول بقى اسمهم فازا افرنشيا او الافرنت داكتيول اوف تيستس. بقيه التبيول يا اولاد ديجنريت كان عددهم من 70 ل 80. superior apparent tubule inferior apparent tubule وباراديديمس. طب والدكت؟ الدكت بقى في الميل عمل لي الابيديديمس، عمل لي الفاز ديفرنس، يبقى عمل لي الابيديديمس، عمل لي الفاز ديفرنس، عمل لي السيمينال فيزيكال، عمل لي الايجاكولاتور داكت. والموست بروكسيمال بارت بتاعه بيبقى ريمننت، اسمه appendix اوف ابيديديمس. يبقى الموست بروكسيمال بارت بتاع الميزونيفريك داكت بقى اسمه appendix اوف ابيديديمس. مش محتاج ان انا مرة تانية أكرر إن الميزونيفريك تبيول والدكت في الفيميل ديجنريت. التبيول بقت ريمنانس حوالين الأوفري اسمها إبقى أوفرون بارو أوفرون، والدكت بقى روديمنتري ستراكشر أراوند الفاجينا اسمه جارتنرز داكت. يبقى ده ملخص اللي هو الميزونيفرس في الميل وفي الفيميل. يبقى ده الملخص اللي موجود عندي زي ما انتم شايفين. ادي التبيول في الميل فازا افرنشيا، الابارنت تبيول وباراديديمس، اوفرن بارا اوفرن في الفيميل، الدكت ابيديديمس فاز ديفرنس من الفيزيكال ايجاكولاتور داكت، وريمننت اسمها ابندكس اوف ابيديديمس. اما في الفيميل جارتنر داكت. الحقيقه الحته دي بقى هي اللي تهمني، ان بيطلع عندي هنا بقى داكت بتبقى طالعه من الميزونيفريك داكت اسمها يوريتريك باد، تعمل الترايجون اوف ذا بلادر. نبص كده، ادي الميزونيفريك داكت بتطلع منها يوريتريك باد. اليوريتريك باد دي هتعمل لي بقى زي ما هنشوف دلوقتي اليوريتر اند سو اون. يبقى من الميزونيفريك داكت هيطلع اليوريتريك باد. طيب الحته اللي فاضله دي، شايفين الحته اللي فاضله دي يا اولاد؟ الحته اللي فاضله دي هتتعمل لي البوستيريور وول بتاع اليورينري بلادر. اهو شايفين الحته اللي فاضله دي اهي، هتبتدي تدخل علشان تعمل لي البوستيريور وول بتاع اليورينري بلادر اسمها الترايجون. يبقى باختصار شديد يا اولاد، يبقى الميزونيفريك داكت هيطلع منها اليوريتريك باد، والحته اللي فاضله منها هتعمل لي البوستيريور وول اوف يورينري بلادر اسمه ترايجون. يبقى الحته دي طلعت منها يوريتريك باد، والحته اللي فاضله دي يا اولاد عملت لي البوستيريور وول بتاع اليورينري بلادر اللي اسمها الترايجون. دي التستيكولار ابندج اللي احنا كنا لسه حالا قلناها. ادي الابندكس بتاعت الابيديديمس، السوبيريور والانفيريور ابارنت تيبيول، apparent tubule apparent يعني away from normal، والباراديديمس. الابندكس بتاعت التستس دي يا اولاد دي بقايا البارا ميزونيفريك داكت، دي بقايا البارا ميزونيفريك داكت في الميل. لكن صراحه الميتا نفرس هو دي الكدني. لو قلت الديفلوبمنت بتاعت الكدني ميتا نفرس. الميتا نفرس جزئين، يوريتريك باد وميتا نفريك كاب. ايه اليوريتريك باد؟ احنا لسه حالا قايلينه كان طالع من الميزونيفريك داكت. وعلى فكره مفيش حاجه اسمها ميتا نفريك داكت، في برو نفريك داكت، ميزو نفريك داكت، مفيش حاجه اسمها ميتا نفريك داكت. يبقى اليوريتريك باد. تاني حاجه ميتا نفريك كاب. طب الميتا نفريك كاب دي خدتها منين؟ خدتها من الساكرال بارت بتاع الانترميديت ميزوديرم اللي باللون الاخضر ده اسمه انترميديت ميزوديرم. طلع اليوريتريك باد خد حته معاه من الانترميديت ميزوديرم، سميتها ايه يا اولاد؟ ميتا نفريك كاب. اليوريتريك باد دي باختصار اهو، شايفين ده اليوريتريك باد اهو، ادي اليوريتريك باد وادي الميتا نفريك كاب. اليوريتريك باد دي باختصار بيعمل ايه؟ بيعمل لي اليوريتر، بيعمل لي رينال بلفيس، ويبتدي ينقسم ويعمل له الميجور كاليسيس والماينور كاليسيس والكولكتنج تيبيول. يبقى ده اليوريتريك باد. طيب والميتا نفريك كاب كل ما يحصل ديفيجن يبقى حته من الميتا نفريك كاب تيجي عند الاند بتاعت الديفيجن. الكلام ده علشان ايه؟ علشان هعمل النفرون يا ولاد. يبقى باختصار الميتا نفريك كاب في النهايه بتعمل لي ايه؟ بتعمل لي النفرون المراحل المختلفه. يبقى اللي يهمكم اليوريتريك بعد عمل لي اليوريتر والرينال بلفيس والميجر كاريسيس والماينور كاريسيس والكولكتنج تيبيول. الميتا نفريك كاب يا ولاد عملت لي النفرون باجزائه المختلفه. يبقى زي ما انتم شايفين اهو
ادي الميتانفريك كاب، كل شويه بتعمل النفرون لغايه ما بقت عملت لي البومانز كبسول والبروكسيمال تيبيول والبوفينل والديستال تيبيول. الفاينل جروث فيه 4 كلمات. الكدني يا ولاد كانت موجوده في البلفس، ده شيء طبيعي، وابتدت تطلع لغايه ما تبقى ابدومينال اورجن. يبقى انيشلي كانت موجوده في البلفس وطلعت بقت موجوده في الابدومين. ايه السبب في انها تطلع؟ اليوريتر. 2 كانت لوبيوليتد زي ما انتم شايفين، فاينالي بقت سموث. 3 حصل لها روتيشن 90 ديجري، شايفين الهايلاند بتاعها كان فورورد، شايفين ان الهايلاند بتاعها عمل ازاي؟ بقى دايركتد ميديالي، يبقى لفت لجوه 90 درجه. رابع حاجه بتغير البلاد سبلاي، الاول كان بتاخد من الميديان ساكرال ارتري، شويه شويه بقى بتاخد من الكومن اليك ارتري، فاينالي بتاخد من الاورطه. يبقى 4 حاجات، لوبيوليتد بقت سموث، بلفيك بقت موجوده ابدومينال، عملت روتيشن 90 ديجري موجود عندي، وعملت تشينج للبلاد سبلاي بتاعها. ايه الكونجنتال انوماليز بتاعت الكدني؟ اجينيسيس. مفيش يوريتريك باد، مفيش كدني يا اولاد، ممكن يونيلاترال او بايلاترال. البايلاترال البيبي يكمل، بس بعد ما هيتولد هيموت يا اولاد، لانه كان بيعتمد على البلاسينتا الاول كويس، فبعد الولاده هتبقى فيه ديزاستر موجود. يونيلاترال ممكن باس ان نوتيسد لغايه ما الواحد يبقى سنه كبير يبقى فيه مشكله موجوده عنده. بلفيك كدني ما تطلعش، ممكن يا شباب، بس خدوا بالكم ان السوبرينال جلاند تبقى موجوده في البوزيشن بتاعها اندبندنت على اللي هو البوزيشن بتاع الكدني. هورس شوشيت كدني وهي طالعه اللور بارت، اللور بولز لحموا مع بعضيهم، قعدوا يطلعوا لغايه ما وقفهم الانفيرو ميزنتريك ارتري، فهي شكلها غريب والسايد بتاعها برضه كمان غريب يا اولاد. اكسسوري رينال ارتري طول ما هي طالعه بتاخد بلاد سبلاي وتنسى القديم، تاخد بلاد سبلاي وتنسى القديم. اي ارتري يعدي عن طريق الهايلم ده نورمال ارتري، يعني دول كلهم، ده الشباب دول كلهم نورمال رينال ارتريز، لكن شايف ده ما بيدخلش عن طريق الهايلم، اسمه اكسسوري رينال ارتري، موجود في 30% من الناس. مشكلته ان هو ممكن ياخد ابنورمال كورس ويعمل كومبريشن على اليوريتر ويعمل اوبستراكشن موجود عندي. كونجنتال بوليسيستيك كدني. الكونجنتال بوليسيستيك كدني الاقي الكدني مالتيبل سيست موجوده، نوعين، اوتوزومال ريسيسيف واوتوزومال دومينانت. الدومينانت بيبقى بيسموه انفانتايل تايب، بيموت في سن صغير نتيجه رينال فيلير. اوتوزومال ريسيسيف ممكن واحد يوصل لغايه سن 30 او 40 سنه قبل ما بيحصل له مانيفستيشن اوف رينال فيلير. دي لقطه للادلت بوليسيستيك كدني، دي لقطه اخرى للبوليسيستيك كدني. ده ديزيز رير ان احنا نشوفه شويه، اسمه مالتي سيستيك ديسبلاستيك كدني. النفرون ديفلوبد فيل ان هو ديفلوبد، واليوريتريك باد فيلز انها تعمل برانشنج، والكولكتنج تيبيول نيفر فورم، سموها مالتي سيستيك ديسبلاستيك كدني. في نوع من انواع التيومر اسمه ويلمز تيومر. الكانسر ده بيحصل ميوتيشن في جين، خدوه من ويلمز تيومر WT1 جين، حصل ميوتيشن فعمل كانسر كونجنتال انومالي اسمه ويلمز تيومر، مشهور جدا يا ولاد. ممكن اليوريتر وهو طالع ينقسم، يبقى عندي هنا زي الحاله دي بيفيد يوريتر، ده بيفيد يوريتر يا ولاد. وممكن الاقي عندي تو يوريتر. المشكله اللي زي باللون الاحمر انه يبقى اكتوبيك. النورمال بيفتح في البوسترو سوبير انجل اوف يورينال بلادر، لكن الاكتوبيك ده ممكن يفتح في اي سايت، بس هيكون عدى الانترنال يوريثرال ميتاس، هيكون عدى السفنكتر يوريثري او الاكسترنال يوريثرال سفنكتر، وساعتها هيبقى في مشكله دريبلينج او انكونترنس اوف يورين. ممكن يفتح في الفاجينا، ممكن يفتح في الفيستبيول، ممكن يفتح في اليوريثرا بعد الاكسترنال يوريثرال سفنكتر او سفنكتر يوريثري. أيوب ان احنا نكون فهمنا، ونتقابل في لقاء اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.